السلام عليكم. وعليكم السلام. شنو اسمك الكريم؟ هيفاء أحمد عبد. هيفاء أحمد عبد، أنت أرملة؟ أرملة، عندي 6 أطفال. 3 بالمدارس و3 صغار. 3 بالمدارس و3 صغار. احتمال أبطلهم لأن حالتي فرد نوب تعبانة. زين، وين ساكنة أنت؟ بابو منيصر بالشهداء. يعني بابو غريب. بابو غريب. زين، راتب رعاية ما عندك؟ لا والله، لا راتب رعاية لا فد شي، كل شي ما عندي. زين، راتب تقاعدي؟ لا بعد. ما مشيتي بالمعاملة؟ قاعد امشي بيها وبعد لحد الان ماكو. صار لك قد متوفي زوجك؟ سنة ونص. شنو سبب الوفاة؟ ضرير وتوفى. زين، شلون معيشة اطفالك هذول ال6؟ والله من العالم، مرة خطيت استخطين تسوق لي، يعني فردنا وهسه ربع بجيبه ماكو والله، اشتكى لله. نعم. زين، وطالب الناس الخيرة ورحم الله والديه، كل من يدي يساعد رحم الله والديه. المستلزمات الطبية عندهم. زين، شنو تقدرين تشتغلين؟ والله ما اقدر، عندي طفلة ترضع، ما اقدر اي شغلة اشتغل. يعني تخبزين؟ ما اقدر. تخيطين؟ تعرفين تخيطين؟ نفس الخياطة بس ما اقدر اخيط لانه عندي اطفال صغار كلهم صغار، ما اقدر. اكبر واحد ايش قد عمره؟ عمرها 12 سنة. بنية عمرها 12 سنة. إن شاء الله إحنا نوصل صوتك للناس الطيبة وإن شاء الله يسمعون ندائك. رحم الله والديكم. والديك. شكرا لك. ما أقدر والله.